صدفة بدربكم مريت، شفتك يا حلوة من شفتك اني غنيت، يما الحب يما غمازة وعيون كبار. بتقلي صوتك ما حلو، لك انت عن جد كسرت الدنيا. ما حلو؟ لا ما حلو، بجنن. يعطيك العافية. هلا. اوتوستراد المزة طلعت الاسكان لو سمحت. يلا تكرم عينك. الله يكرمك. انا شعلت صوبت. والله مو بس لحالك، كلنا شعلانين. مو طبيعي، عم نتألم ونتحمص. اضرب من دبي. اضرب من دبي؟ ها والله اضرب من دبي. شوب مو بس طبيعي. دبي غير طبعا سوريا يعني. بالعكس، شو في احلى من بلدنا؟ هلا هي حلوة بس عم اقول لك انه غير يعني. طبعا. نحن هون هيك بنشوي شوي، هونيك بنشوي شوي، لا تفكري. هلا هنيك غير. لك في احلى، في احلى من بلدنا؟ انا بحب بلدنا. حلوة سوريا، في احلى من حلوة. في احلى من شوارع الشام؟ انا بحب الشام. حلوة بالليل مو بالنهار. والله هي بالنهار برود، بالليل عفوا، بالليل برود. شايف كيف؟ حتى انت بلشت تخربط من الشوب. أيوة. والله على الشوب انا مو طبيعي. قلتي لي على طلعت الاسكان. طلعت الاسكان، okay. ليكي انت مبين حدا فرفوش. الحمد لله رب العالمين. عن جد انا اليوم على قد ماني، على قد ماني بارم اليوم، راسي عم يوجعني، ومشان تكمل معي المسجلة خربت. اوف. اي والله. متعود تسمع اغاني يعني. والله تعال لك شغله، خطرت على بالي شغله. شو رايك حزرك حزوره؟ اوف، حزوره شو هي بقى؟ حزوره. هلا في حدا بيحزر حزوره وهو مشروب؟ والله طاقة وعايفه حالي وماني خرج حزازير هلا ابدا. اسمعي لقلك، خديني بحلمك شوي. حزرك حزوره. إذا حزرتيها بوصلك ببلاش. اوف. ايه، وإذا ما حزرتيها بتغني لي غنية. أنا مالي، ما عم بسمع أغاني، ماني متعود هيك. بس صوتي مو حلو أنا. ما دخلني، المهم شو؟ بلاش. بلاش شو؟ هات لنشوف. طيب. طيب شو بدي حزرك؟ شو بدك تحزرني؟ مين هي بنت خالك وبنفس الوقت بتكون بنت عمتك؟ مين هي بنت خالي؟ ايه. وبنفس الوقت بتكون بنت عمي. بنت عمتك. بنت عمتي، عفوا. ايه. كأنها عم تصعبها شوي مو؟ والله. شو هي يعني؟ هي بنت خالي وبنت عمتي، يعني عمتي بتكون متزوجة خالي. لحظة شوي، أنا فتت بالحيط. عمتك متزوجة خالي؟ والله فتت بالحيط. عمتك متزوجة خالي؟ أنا ما حزرت، ما في الحزورة صعبة، آسفة. ما هو المطلوب؟ غني لنا، هاتي لنشوف. لا صوتي ما حلو. خلص حزورة مش الحال. أي بس، أي بس صوتي ما حلو يعني. شو نسمع نعطيكي رأينا. ما بدي، بتنتحر من وراي بعدين. والله لأوله شرط آخره سلامة. ها، وهي مسكنا المسبحة، تفضلي. يلعن البعد يلعن الجفا. والله صوتي ما حلو يا زلمة، هتنتحر. كملي كملي، شو الغنية؟ أول مرة بسمعها. يلعن البعد يلعن الجفا. ما عاد مشت السيارة، خلص خلص. قلت لك صوتي ما حلو، ما حلو. يلعن البعد يلعن الجفا. لك ايه، هي لنجوى كرم شبه. على راسي. ايه ما بتعرفها يعني؟ من كم يوم كانت عم تغنيها هون بسوريا. والله ما سمعت. اوف. بس ما رحت حضرت الحفلة؟ ما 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 بعرف صوتي ما حلو. عم تتمسخر. يلعن البعد ويلعن الجفا. ايه يلعن البعد. ايه طيب اسمع لأقول لك شغلة. نعم. أنا بدي حزرك حزورة. تفضلي. تمام؟ رح آخذ حقي منك. ايه هاتي لشوف. تمام؟ يلا إذا ما حزرتها أنت رح تغني لي وما دخلني. هلا أول شيء حزريني، بجوز أحزرها أنا. أنا متأكدة ما رح تحزرها. هاتي لشوف. يلا اسمع لأقول لك. هلا حضرت لك والله حزورة غير شكل. في شيء ما له بداية وما له نهاية، شو هو؟ استراد المزة. يا يا يا. لا مو اوتوستراد المزة، غلط. يلا يلا ما تتهرب، شو هو؟ شيء ما له بداية ولا له نهاية. ولا له نهاية. شو هو؟ يلا يا رب ما تحزر. البحر. لا غلط. يا ربي ما تحزر يا رب، مشان اخذ حقي منك يا رب. شو هو؟ شيء ما له بداية ولا له نهاية. Yes. العلق. شو؟ علق الشريط. شو؟ شو هو؟ ساعديني. اكيد ما رح ساعدك انا. ليش انت ساعدتني شيء؟ ما في غير. قاعد عم تتمسخر علي؟ ما خطر ببالي غير البحر. البحر. ما دخلني. هلا ما حزرت الحزورة لك، رح اعدل لك للعشرة. ما حزرتها بدك تغني لي وانا ما دخلني. جواب نهائي؟ هاي جواب نهائي. البحر. غلط. يلا غني لي، سمعني صوتك. لا انا عندي حل افضل. شو هو؟ بسامحك بالاجار ولا ما غني، لانه انا لا صوتي لا لا يعني ما دخلني، انا بدي اسمع صوتك. السيارة بتبطل تمشي لانه انا معلش سيدي معلش، باخذ تاكسي ثاني. لا حول ما عندي مشكلة، المهم انا بدي اسمع صوتك. هلا انا عن جد صوتي كثير بشع كثير، ما بتخيلي قد ايش، بس انا بحب الزباين اللي بيطلعوا معي هن يغنوا، لانه انا ما عندي مسجله اسمع اغاني. يو الزباين تغني لك والله شغله حلوة. ايه بسامحهم بالاجار، شو بدهم احلى من هيك؟ اوف اوف لقى هاي المسجلة معناتها على طول بتتعطل. المهم انا ما دخلني، انا حذرتك وانت ما حذرت، وهلا بدك تغني لي. لا حول ولا قوة الا بالله، مصرة يعني؟ ايه مصرة طبعا. تفضل تحفنا. صدفة بدربكم مريت، شفتك يا حلوة، من شفتك اني غنيت، يما الحب يما غمازة وعيون كبار، والكحلة بلوى بعيوني ما تحلى الناس، بس انت حلوة. وبعيوني ما تحلى الناس، بس انت حلوة. صدفة بدربكم مريت، قلبي نخزني الله، واني ذبحني المحبوب لما انغمزني. صدفة بدربكم مريت، قلبي نخزني الله شو واني ذبحني المحبوب لما انغمزني. وبتقول لي صوتك ما حلو، لك انت عن جد كسرت الدنيا. اللهم صل على النبي. شو قاعدة انا عم بتمسخر كمان، لك صوتك بجنن ما شاء الله. صوتي ما حلو، ما حلو، لا ما حلو بجنن. ما حلو، هو ما حلو بس بجنن ما شاء الله. الله يحمي لك اياه، تاخذ العقل. خلي لي اياكي. شو رايك يعني عجبك؟ والله والله حلو كثير ما شاء الله. يعني بناخذ منك الاجار double ولا شو؟ يا زلمة عايفه حالي. ارحمونا شوي. طيب هلا بما انه وصلنا نحن، ايوه بدي خبرك هيك خبرية. نحن كل شيء صار مسجل ومصور يا عزيزتي. نعم نعم نعم. ونحن هون مخبيين كاميرا صغيرة بالسيارة. عم تمزح مو؟ نحن كل شيء بيطلع معنا هيك مهضوم. انا مهضومة. مهضومة كثير على فكرة، بنعمل هيك في هيك نهفه صغيرة نشوف رده فعله. ف نحن بدنا اذنك مشان نعرض. في مشكلة؟ الله يسترني. اعرض خلص يلا.